الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم محمد رسول الله والذين معه وقال النبي الكريم وحبيبي صلى الله عليه وسلم إذا رأيتم الذين يسبون أصحابي فقولوا لعنة الله على شركم. صاحب المصاحة والفضيلة ورئيس هذه الندوة الكريمة وإخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه يسرني أن أتيحت لي هذه الفرصة السعيدة التي أستطيع فيها أن أقوم أمام إخوتي الكرام وأتحدث حول الموضوع مكانة الصحابة. يا أيها الإخوة الكرام، إنكم تعرفون جيدا أن الذين صحبوا رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم آمنوا وعملوا الصالحات وكانوا يتقون وصدقوا ما عاهدوا الله عليه ثم ماتوا وهم مؤمنون، فأولئك هم صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم. ولا بدع، لو أردنا أن نعلم هاهنا وهل لهم من درجة ومكانة عند ربهم وهل لهم من كرامة وعز ومنزلة عند رسولهم، نقول نعم، إن لهم مرتبة رفيعة وشانا كريما. فلننظر ماذا يقول ربنا الرحمن عنهم وهو يصفهم، فقال طورا أولئك هم الراشدون، وقال أحيانا أولئك هم الصادقون، وقال تارة أولئك هم المؤمنون حقا، وقال مرة أولئك هم الفائزون. نعم، أية كرامة فوق هذه الكرامة؟ وهل من منزلة فوق هذه المنزلة؟ وأي شرف فوق هذه الشرف؟ إن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كانوا نجوم الهداية وإعلام الهداية ورجال الأبطال، بذلك جاء القرآن وبذلك شهد رسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابي كالنجوم فبأيهم اقتديتم اهتديتم. فهذا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي قد بشر النبي صلى الله عليه وسلم بدخولهم الجنة بلا حساب، كما ورد أبو بكر في الجنة وعمر في الجنة وعثمان في الجنة وعلي في الجنة. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم دفاعا عن الصحابة: الله الله في أصحابي، لا تتخذوهم غرضا من بعدي، فمن أحبهم فبحبي أحبهم ومن أبغضهم فببغضي أبغضهم. وقال الرسول صلى الله عليه وسلم مدحا لأصحابه: إن الله اختارني واختار لي أصحابي. فيا أحبة الكرام وإخواني بالله، عليكم وعلينا أن الأصحاب كلهم نجوم الهداية ومعيار الحق والدين والإسلام، فاحفظوا لرسول الله صلى الله عليه وسلم أصحابه وأهل بيته، أحبوهم لحب رسول الله لهم وأحبوهم لحب الله إياهم، وابتعدوا عن الخوض في كل ما يؤدي إلى التقليل من شأنهم، فالذين يريدون القدح عليهم ويبعدونهم عن الإيمان فأولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين. ولله در الشاعر، جمع في شعره الخلفاء الأربع والصحابة كلهم، كقول الشاعر: إني أحب أبا حفص وشيعتي، إني أحب أبا حفص وشيعتي كما أحب صاحبا عتيقا صاحب الغار، وقد رضيت عليا قدوة وعلما وما رضيت بقتل الشيخ في الدار. كل الصحابة ساداتي ومعتقدي، فهل علي بهذا القول من عاري؟ فيا اللهم أرض عن أصحابك كلهم، وجعلنا من الذين يهتدون بهديهم ويقتدون بآثارهم، وأنزل علينا بركاتك بجلهم، آمين. وأقول قولي هذا، السلام عليكم ورحمة الله.